نتنياهو يستغل الانتخابات الأمريكية ويقيل وزير الدفاع في يوم التوهان الأمريكي، ويعين إسرائيل كاتس وزيرا للدفاع بدلا من منصب وزير الخارجية. وموقع ولا المقرب جدا من نتنياهو بيعلن أن رئيس الحكومة سيقيل أيضا رئيس الأركان ورئيس الشبك. نتنياهو شعر باقتراب الانقلاب عليه، هوري لحضرتك الدلائل. ويستغل يوم التوهان الامريكي باقاله وزير دفاعه يؤاف جالانت وتعيين اسرائيل كاتس وزير الخارجيه كوزيرا للدفاع. وسط انشغال امريكا بالانتخابات، نتنياهو شاف ان دي اللحظه المواتيه للخلاص من جالانت اللي كانت امريكا بتدعمه بقوه للبقاء بل وللذهاب لابعد من هذا. نتنياهو شاف ان دي اللحظه المناسبه لذلك المشهد. جالانت اللي هو اخطر من يراه نتنياهو على مقعده. جالانت كان بيرفض حاجات هو عايزها كتيره جدا، استعرضنا ده مع حضراتكم. بيضغط الفتره اللي فاتت لتجنيد الحريديم وعمال يشتكي من قله الجنود والكارثه والقصه، وانت فاهم، في ظل دعم امريكي ومن البنتاجون غير محدود لوزير الدفاع المقال. نتنياهو مش عايز الحريديم يتجندوا عشان الاصوات الانتخابيه. نتنياهو لديه قلق كبير من حدوث انقلاب عليه بسبب فضيحة التجسس. قلت لك ان دي حرب ما بينه وما بين جالانت وبين نتنياهو. موقع ولا اعود واذكر حضراتكم لينضموا لينا عن مقربين عن نتنياهو منذ دقائق بيعلن ان رئيس الحكومة سيذهب لإقالة رئيس الأركان ورئيس الشبك. الحكاية مين اللي يسبق؟ يعقوب بردوغو الصحفي المقرب من نتنياهو قال منذ ساعات قليلة إن في نية للانقلاب على نتنياهو من الجيش والشباك والموساد. فنتنياهو عنده مخاوف حقيقية من الانقلاب عليه والمحاكمة هو وسارة، فيتخلص من وزير الدفاع الآن. دي تصريحات بردوغو، واحد من أقرب الألسنة المقربة من نتنياهو. تلك التصريحات جاءت قبل ساعات قليلة من الإقالة לווזיר الدفاع. שנמצא בידיהם של אנשי השב"כ, שנמצא בידיהם של אנשי הצבא, כדי להפוך את השלטון בישראל, לאחר סבב ההצלחות של נתניהו, לאחר נסראללה וסנואר ודף ותימן ואיראן, הכוח שאמור לשמור על השלטון בישראל מנסה לייצר פה מציאות חדשה. مين اللي جه مكان جالانت؟ إسرائيل كاتس وزير الخارجية. أعتقد حضراتكم كلكم تعرفوا هذا الشيء. إسرائيل كاتس من الليكود، من حزب نتنياهو، وواحد من أكثر المصدرين للتصريحات الجنونية في الفترة الأخيرة، زي بناء جدار مع الأردن، وزي انه اتصل بوزراء الخارجيه بتاعت دول بعد ما سيطر على محور فيلادلفيا. إسرائيل كاتس تصريحاته عنيفة جدا. لقد تحدثت بالأمس مع وزير خارجية المملكة المتحدة، وزير خارجية الألماني، حول ضرورة إقناع مصر بإعادة فتح معبر رفح للسماح باستمرار إيصال المساعدات الإنسانية الدولية إلى غزة. اليوم سأناقش الأمر مع وزير الخارجية الإيطالي. إن العالم سيضع مسؤولية الوضع الإنساني على عاتق إسرائيل، ولكن مفتاح منع حدوث أزمة إنسانية أصبح الآن في أيدي أصدقائنا المصريين. حماس لن تسيطر على رفح، وتلك ضرورة أمنية لن نتنازل عنها. إسرائيل كاتس صاحب التصريحات المجنونة واللي هدد فيها أردوغان بمصير صدام حسين. فاكرين؟ هدد أردوغان بمصير صدام حسين. أردوغان يسير على خطى صدام ويهدد بمهاجمة إسرائيل، فقط دعه يتذكر ما حدث هناك وكيف انتهى الأمر. وعمل لأردوغان منشن. ده وزير الخارجية اللي اختاره نتنياهو ليشاركه جنون اللحظة. ده العنوان اللي بنجد انه الأقرب لهذا المشهد. أكثر من يشارك نتنياهو جنون اللحظة لينضم ليه ولسموتريتش وبن غفير. إسرائيل كاتس وزير الدفاع الجديد هو صاحب انتشار الأكاذيب عن هنية، اللي قال لك بعد اغتياله انه ساب 3 مليار دولار في تركيا، وعياله راحوا قابلوا أردوغان عشان ياخدوا الفلوس،
وتركيا نفت وخدتها اللجان العربية العبرية اشتغلت عليها لمدة 48 ساعة على الأقل. هذا الأسبوع اندلع صراع بين أردوغان وأبناء إسماعيل هنية، والذين طالبوا ب3 مليار دولار موجودة في حسابات بنكية تركية باسم أبوهم، ورفض أردوغان الإفراج على الأموال. كيف تمكن هنية المولود في مخيم الشاطئ للاجئين من جمع مثل تلك الثروة؟ وكم الفلسطينيين كانوا في غزة يستطيعوا أن يعيشوا حياة أفضل لو وصلت إليهم الأموال؟ والأهم من هذا، ما هي علاقة أردوغان بالأموال؟ يعني الكلام اللي كاتبه كاتس يعبر عن دماغ ذلك الرجل. تعيين ذلك الشخص معبر عما وصل إليه الكيان مع نتنياهو. جنون يتناسب مع نتنياهو، وأكاذيب تتناسب مع الأكاذيب اللي بيرددها نتنياهو. جالنت كان في مربع آخر، وده الصنف اللي بيحبه نتنياهو، واللي شاف إنه يقدر يأمن من الانقلاب بوجوده كوزيرا للدفاع. نتنياهو منذ قليل كان أعلن إنه للأسف في مشكلة في التفاهم ما בينه وما بين וزير الدفاع، فده السبب. המחויבות העליונה שלי כראש ממשלת ישראל היא לשמור על ביטחון ישראל ולהביא אותנו לניצחון מוחלט. בעיצומה של מלחמה, יותר מתמיד, נדרש אמון מלא בין ראש הממשלה לשר הביטחון. مظاهرات الآن في تل أبيب اعتراضا على إقالة جالنت. إن شاء الله نحاول نجيبها لحضراتكم على طول. قال لك أنا وجالنت كنا متوافقين من أول الحرب، بس بعد كده الأمور باظت. ולצערי, אף שבחודשים הראשונים של המערכה היה אמון כזה, והייתה עבודה מאוד פוריה. במהלך החודשים האחרונים, האמון הזה הזדק. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נולדו בהצהרות, בפעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. نتنياهو حاولت أتخطى كل الفجوات، بس النهارده يوم الانتخابات الأمريكية وبعد ما الريح بقت عالية عليا ما قدرتش أتخطاها. دي من عندي الترجمة، دي ترجمة أنيس عبيد. ניסיונות רבים לגשר על הפערים הללו, אבל הם הלכו והתרחבו. הם הגיעו גם לידיעת הציבור בדרך לא מקובלת, וגרוע מזה, הם הגיעו לידיעת האויב. האויבים שלנו רבו נחת מזה והפיקו מזה הרבה תועלת. עכשיו, אני מאמין בדעות שונות, בוויכוחים פתוחים, כל אחד יודע, מי שמכיר אותי, זאת הדרך שלי לנהל את הדיונים ואת הערכות ואת ההחלטות. כולם יודעים את זה. אבל המשבר האמון שהלך ונפער ביני לבין שר הביטחון, הפך לנחלת הכלל, והמשבר הזה אינו מאפשר המשך תקין של ניהול המערכה. المئات يغلقون محاور رئيسة في تل أبيب احتجاجا على إقالة نتنياهو لوزير الدفاع جالنت، والتظاهرات تزداد كل دقيقة. عدد المتظاهرين يعني بيزداد كل دقيقة. سبحان ربك، الفجوة اللي بقالها شهور ما قدرش يتخطاها النهاردة. صدف عجيبة. يبدو انك مش بس في الدنيا يجب ان تستبدل دماغك بالقسايا، كمان في الاراضي المحتلة يجب ان تفعل هذا. يوم الانتخابات الامريكية وفي ظل القلق من حدوث انقلاب عسكري، اكتشف ان الفجوة اكبر من ان هم يرمموها. يلا على البركة. الامور تزامنا مع هذا تتصاعد من اهالي الاسرى اللي راحوا الكنيسة النهاردة واعلنوا عن غضبهم. دي عناف سنغاور، والدة الأسير מתן. מתן שלי בחיים, אני צריכה להוביל את מתן לחופה. אני צריכה להיות סבתא במדינת ישראל. מגיע לי שיהיו לי נכדים ממתן. אבל ככל שממשלת ישראל משאירה לי אותו בשבי, גם אם הוא יחזור בחיים, הוא יחזור לא שפוי. عناف عايزة تبقى جدة في دولة إسرائيل. عناف מתן ابني لو خرج من الأسر مش هيعرف يعيش في هذا الكيان بعد اللي حصل له. חיילת שלי, ילד קטן בן 23, נחטף מהמיטה שלו מקיבוץ ניר עוז. איזה חיים מצפים לו אחרי שנה פלוס בשבי? אתה יודע כמה שנים אני אצטרך לשקם אותו נפשית? אולי נצטרך לאשפז אותו באיזה מוסד פסיכיאטרי ולתת לו כדורים וזריקות.
אז אל תגידו לי המלחמה תיפסק, החטופים יחזרו, הכל יחזור על כנו. לא. כשהחטופים יחזרו החיים צפויים לשיקום ארוך שנים, דורות קדימה. המשפחות שתהיה להם בעזרת השם הזכות לסגור מעגל ולהביא את היקירים שלהם לקבורה, זה לא נגמר להם הסיפור, זה לעד. עד יומם האחרון הם יישאו את זה בליבם. هي مشاهد تقطع القلب. انتقل بحضراتكم فورا، النهارده يوم مليء، عايزين نروح للانتخابات الامريكيه، لكن انتقل بكم للخيانه السيساويه اللي وصلت لابعاد كبيره جدا. يعني كنت قلت الجمله دي ويبدو انها تتحقق كل يوم، انه ذلك المجرم لم يترك من كتاب الخيانه سطر واحد لم يخن به امته. دي جمله مش في محلها. مصر سلمت للكيان كل حاجه تقريبا، الاقتصاد اللي بتتحكم فيه عن طريق الامارات، كل البيانات المتعلقه بالمصريين، ده انا بقول لك من قبل الطوفان، نتيجه استيلاء الامارات على اماكن بتحوي معلومات المصريين سواء في المجال الطبي او في الاقتصادي او في مجال الاتصالات. خيانتنا مع الكيان للامه ولفلسطين لا تحتاج لاشاره. هذا الكيان بيعلن عبر اعلامه انه بيعمل جدران اسمنتيه في محور فيلادلفيا على الحدود المصريه للسيطره الكامله عليه. جدران اسمنتيه على الحدود المصريه، وقال لك هيزودوها بالكهرباء والانترنت. الاسمنت ده منين؟ ده اسمنت مصري حضرتك 100%. مصر بعد احتلال غزه والحصار اللي معمول على اسرائيل بسبب اليمن، ارتفعت الصادرات المصريه للاسمنت 6000%. ارتفعت الصادرات المصريه الى الكيان 6000%، مش 600%. ركز معايا، ولا 700، دي ارقام مصر اللي اعلنت في سبتمبر اللي فات، ان صادرات اسمنت مصر ارتفعت، تسجل 525 مليون دولار خلال 7 شهور. السبب الرئيس في الارتفاع هو ارتفاع كميات الاسمنت المصري المصدرة لإسرائيل قولا واحدا، ده السبب الرئيس. ونمت قيمة صادرات مصر من الاسمنت الى اسرائيل بنسبة 6384%. 6384%. الصادرات الاسمنت كانت اقل من $500,000 بقت 30 مليون دولار في ظل الحرب على غزة. ويقول لك سفينة كاثرين او سفينة حربية. يا اخي نهدى، احنا مقطعين الجلدة بتاعت الخيانة عشان الكيان يعرف يحتل الحدود مع مصر كويس ويحاصر اهل غزة كويس ويبني الجدر الاسمنتيه كويس. اي عار احنا فيه بيبنوا الجدار اللي هم عايزينه بالاسمنت بتاعنا، مفيش عار اكتر من كده. الكيان بيعلن في كل مكان انه يجب ان يبقى على الحدود في مصر עשן يبني قواعد عسكريه على الحدود مع مصر المنكوبه. נכון, אז כולנו שמענו על מוצב אסף, לזכרו של אלוף משנה אסף חממי, השם ייקום דמו, שנפל כגיבור בקרב ה7 באוקטובר, וכעת אנחנו מפרסמים שזו לא יהיה המוצב היחיד, בנוסף לכמות גדולה של מוצבים שתתפרס במרחב פרוזדור בארי, יהיו עוד מספר מוצבים גם במרחב פילדלפי מגי, ואת מבינה היטב כמוני שמי שבונה כמות לא מבוטלת של מוצבים, בעצם מבטון, עם אינטרנט וחשמל ותשתיות מתקדמות, מתכוון כנראה להישאר שנים ארוכות קדימה برצועת عזה. اللي بيحصل في مصر مخالف لكل الاتفاقيات الدولية من أول كامب ديفيد لأوسلو، اللي بتمنع إن إسرائيل يبقى لها قواعد عسكرية على الحدود مع مصر. إنما إحنا ملتزمين باتفاقية قسطنطينة اللي من 1800 حاجة و80 اللي إحنا ما مضيناهاش. مصر قبل احتلال الحدود اللي بتبني فيها إسرائيل دلوقتي قاعدة عسكرية بالأسمنت المصري، مصر كانت بتروج لو إسرائيل عملت كده هنعمل ونسوي وهنوريكم والجيش المصري العظيم وده في أحلامكم وكل الكلام ده خد في شهر.
تحذير شديد جدا من خطورة اجتياح رفح. ماذا لو دخل جوه كسر ايه اتفاقيه كامب ديفيد؟ نعم، اللي هيحاول يجرب التجربه ديت هيبقى عنده مشكله كبيره معانا. هل ممكن يحتله دون التنسيق مع مصر؟ لا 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 لا، هو عايز يدخل لازم ينفذ. مصر اللي قالوا له للمجرم ابن مليكة خد دي، اللي قال له خد دي، مصر دي قالوا له خد دي، مرمخها في الوحل والعار، كانت بتقول كده. تحذير شديد جدا من خطورة اجتياح رفح. ماذا لو دخل جوه كسر ايه اتفاقيه كامب ديفيد؟ نعم، اللي هيحاول يجرب التجربه ديت هيبقى عنده مشكله كبيره معانا. هل ممكن يحتله دون التنسيق مع مصر؟ لا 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 لا، هو عايز يدخل لازم ينسق معاك. هو صحيح احنا الجيش بتاعنا جاله تحذير من اسرائيل وابعد شويه عن محور فيلادلفيا عشان هضرب، والجيش المصري يعني وافق نفسه مش واخد باله. ايه ده يا جماعه؟ من بكره خلاص بقى محدش يحاسبنا. لن تستطيع كمصر ان تقف تشاهد. انت كسرت اتفاقيه كامب ديفيد، خير وبركه. ادخل قواتي ارجع سينا تاني. اتكلم على ميليشيا ولا ايه يا جماعه؟ ده جيش يا جماعه، وجيش مصر. فاض الكيل وبلغ العزف غايته، مفيش حد بيستحمل الكلام ده. الضلع لم تخترق ولن تخترق. هو عايز يدخل عنده في اللجنه المشتركه اللي بيننا وبين بعض ونتكلم ونتفاهم. بالله عليك ده يترد عليه غير خد في شر؟ ده جيش مصر يا جماعة. هل ممكن الجيش المصري جاله تحذير وقال له ابعد؟ يا جماعة انتوا ازاي تصدقوا الكلام ده؟ اهو ده جيش مصر اللي محاصر غزة حصار قسما برب العزة، قسما بالذي رفع السماء بغير عمد. لو ألمانيا اللي ما كان ألمانيا لو ما كانت جوه مصر، كان الشعب الألماني كان لا يسمح بذلك الحصار. الشعب الألماني، ألمانيا، انت محاصر غزة وتوصل لهم الأسمنت عشان يتوطد تحليلهم، يتوطد احتلالهم لمحور فيلادلفيا، توصل لهم المتفجرات ومتوصل لهم جسر بري من 5 مواني. فاضل حاجة واحدة انت ما عملتهاش، انك تبعت جنود يساعدوهم. الامارات بتعمل كده، الامارات بتبعت جنود يساعدوهم. مشهد ده بقول لك خلى ناشطة أمريكية معروفة جدا على وسائل التواصل الاجتماعي اسمها هيلي روتشيلد، واخد بالك، بتتساءل ليه الشعب المصري بيتفرج على كل اللي بيحصل؟ ازاي بيتفرج على كل الخيانات دي وساكت؟ بنت روتشيلد هي اللي بتتساءل. Egyptians, okay. I'm asking in the nicest way possible. Well, here's for number 1, a German ship carrying explosives. 2 is not real, docks in Egypt's Alexandria. That's number 1. And then we have number 2, Israeli warship crossing the Suez Canal. Not only that, though, wait a second. Look at this. The flag of Israel and the Egyptian flag. And then we have all the people out there standing. Like as if, ha ha ha. This is humiliating. What a disgrace. And I'm talking not just to the politicians. Why are people not protesting against this? لما كنا بنحذر من صهيونة المجتمع المصري واللي بتتم رويدا كنا بنفاجأ بأحكام بالحبس مقابل تلك التحذيرات، تلك الأحكام اللي وصلت لأكثر من 100 سنة. لما كنا بنحذر من ألوان الأقسام اللي قلبت أبيض وأزرق وألوان احتفالات الجيش المصري اللي الخيم فيها بتبقى لونها أبيض وأزرق، والكلية الحربية اللي بقت أبيض وأزرق، وأمن المواطن الإسرائيلي جنب أمن المواطن الإسرائيلي، وترميم المعابد والاجتماعات التي بلا حصر أكبر اجتماعات عملها السيسي مع اللوبي اللي موجود في أمريكا. على عينك يا تاج. لما كنا بنحذر من ده، مرة يتقبض على أبوك ومرة يتقبض على أخواتك ويتقبض على أولاد عمك وأولاد خالك كل الناس يتقبض عليها، واستمر الإجرام والناس ما صدقتش. الست هتتجنن، أمريكية مش بيتظاهر حتى زي الشعب الأمريكي وزي شعوب العالم. ليه الشعب المصري سايب السيسي يعمل فيه
كده. Americans are protesting against the corruption of our government nonstop. Our universities, like everybody's protest. Egypt needs to do the same thing. I'm sorry, I'm calling you guys out. As well as every other country that is complicit in this genocide as well. We are watching our brothers and our sisters die in Palestine, and you're just letting Sisi get away with all of this. No retaliation. Nothing. Humiliation. I'm disappointed. Anyway, have a good day. Or at least try to. I hope you can sleep at night knowing that the Palestinian people are dying. Because it seems like a lot of countries and a lot of people are not giving a fuck. الامريكيه مذهوله. انتوا ازاي كده؟ بتقول لكم اتمنى لكم نوما هانئا، يا ريت تعرفوا تناموا وانتوا عارفين ان الفلسطينيين بيموتوا. جيش الاحتلال بيعلن انه هيوسع او بيوسع بالفعل ممر نتساريم وناوي يفضل، وعمال يهجر اهل الشمال، وكل دقيقه جريمه جديده للاحتلال. רצועה שרוחבה כ2.5 קילומטרים, שחצתה את רצועת עזה ממזרח למערב עד הים, אוגדה 252 בפיקודו של תת-אלוף יהודה וח, הביאה הישג דרמטי. הרחיבה את הציר לכ7 קילומטרים מצפון עד הדרום, מפאתי שכונות סג'עיה וזיתון בצפון, ועד מסירת בדרום. وانت يا معتز مش شايف غضب ربنا على هذا الشعب؟ انا قلت ان احنا لسه ما خلصناش ثمن المذابح اللي اتعملت للشعب المصري، بندفع ثمن الدماء التي لا تشربها الارض، فبالك بدماء غزة. الناس شايفه الفقر والجوع والانهيار الاخلاقي والذهب اللي بيتحول لتراب في ايد تلك العصابه. اذا لم تكن مدركه ان ده غضب من ربنا فلازم نراجع حساباتنا. جيش الاحتلال بمساعده كامله ودعم كامل من انظمه تطلق على نفسها انها انظمه عربيه بيسعى لاحتلال غزه. مصر بتبعت له الاسمنت، والامارات والسعوديه والاردن ومصر موفرين له كل حاجه عن طريق الجسر البري والبحري. الكل محاصر الكيان، الكل محاصر مع الكيان اهلنا في غزه. בעבר היה פה מפעל שייצרו בו בלוקים, ואנחנו עכשיו מכשירים פה את המקום הזה לטובת הקמה של מוצב עתידי. אפשר לראות פה ממש את השופלים עובדים, מכינים כאן סוללות. צבא שבונה מוצבים ולא רק תופס אלמנות קש. כן. זה צבא ששואף להתעש. זה צבא שמעוטש, אנחנו פה כדי... وسط كل ذلك التواطؤ وتلك الخيانة الناس بتقاوم. معارك شرسة في غزة وخسائر كبيرة للاحتلال خلال الساعات الأخيرة. داخل جيش الاحتلال هجوم على أمريكا وتحميلها السبب في تلك الخسائر، وبيقول لك كل اللي بيحصل فينا ده بسبب نقص الذخائر اللي أمريكا مقللاها علينا. האמריקאים מאיימים עלינו באמברגו נשק. הם שלחו לנו את המכתב מאמצע אוקטובר שאמרו שאם אנחנו לא נאפשר כניסה חופשית של אוכל, מזון, מה שרוצים בעצם לג'באליה, אז הם יטילו עלינו אמברגו. אומרים במועצת הביטחון של האו"ם, לינדה תומאס גרינפילד, השגרירה שלהם שמה, שאנחנו לא עושים מספיק, ויש גורמים בתוך מחלקת המדינה שאומרים שאנחנו מרעיבים אותם בכוונה. أمريكا هي السبب، مش راضية تدينا ذخائر كتير فبندخل البيوت نفجرها بدل ما نقصفها. ده السبب، لأن أمريكا بتهددنا بنقص الذخائر. הרבה דברים אבל הם רוצים, העניין הוא, אני לא מצדיקה, זה מה שאני אומרת. לא, הלל צודק ב100%, ואני שהסיבה שאנחנו לא נלחמים כמו שצריך בג'באליה, ושאנחנו מכניסים חיילים לתוך בניינים ממולכדים במקום לראות בהם עם פגזי טנקים או מהאוויר, זה בגלל חשש מאמברגו נשק. באמצע מלחמה, הם אומרים שעד ה-13 נובמבר הם רוצים שינוי במדיניות שלנו. ناتي كوهين، الذخائر بتسبب لنا أزمة، خصوصا ان احنا في حرب ضروس مع لبنان ايضا. ואני סבור שפעילות נחושה עם פעילות שבסופו של דבר תביא לידי מצב שבו נגיע למצב שבו החיזבאללה
לא יהיה על רגליו, מפורק מנשקו ולא פועל מקו הליטני ודרומה. זאת כרגע התכלית האסטרטגית שלנו. במקביל, אנחנו פועלים... את תת-אלוף במילואים נתי כהן. אז אם הדברים נכונים, ואם יש לנו או בעיית חימושים, או לחץ אמריקני וכולי, אז בואו נחליט שהולכים אחורה, כלומר, הדשדוש הזה הוא לא טוב לאף אחד. בואו ננסה רגע לעשות קצת סדר. קודם כל, כמובן שהדיווחים והעדכונים הם עדכונים קשים ומצערים, אבל אני רוצה להכניס את זה לתוך תמונה כוללת. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו העברנו את מרכז הכובד לצפון, אנחנו בעיצומה של מבצע חיצי הצפון, מבצע שמביא להישגים, כאשר התכלית האסטרטגית זה להחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם. قال لك عشان كده احنا بنستخدم المتفجرات عشان الذخائر قليله لان امريكا قافله المحبس شويه علينا. طبعا المتفجرات مصر لحقتها على طول من المتفجرات عشان يعرفوا يهدموا بيوت اهل غزه كويس. كان بيحتاج لكميه كبيره من المتفجرات خصوصا في ظل نقص الذخائر. اللي هو ناتي كوهن يتحدث عن الخسائر اليومية في غزة ولبنان. ואני סבור שפעילות נחושה עם פעילות שבסופו של דבר תביא לידי מצב שבו נגיע למצב שבו החיזבאללה לא יהיה על רגליו, מפורק מנשקו ולא פועל מקו הליטני ודרומה. זאת כרגע התכלית האסטרטגית שלנו. במקביל, אנחנו פועלים בזירה משנית בעזה, כאשר הפעולה שלנו בג'באליה, צריך לזכור, היא פעולה שמביאה להישגים רבים. יש שם נחישות, התמדה וכדומה, ואירועים כאלה, לצערי הרב, הם מתרחשים תוך כדי מלחמה. אני חושב שאבן סיידת, כרגע אנחנו צריכים למקסם את ההצלחות שלנו בג'באליה. כלומר, מה שאנחנו צריכים לעשות זה מקו נצרים צפונה, שטח צבאי סגור, שבו אנחנו בסופו של דבר אומרים שזה למעשה, השטח הזה הוא שטח שהוא נמצא בשליטה מלאה של צה"ל. احنا ناويين نعمل ممر نتساريم قاعدة عسكرية. כולל שליטה בסיוע ההומניטרי. אבל האם זה שטח צבאי סגור ונשארים מחבלים בתוך מנהרות או ממלכדים בתים, אז אנחנו אמרנו לעצמנו שזה שטח צבאי סגור, ועדיין לא מתנהגים באופן כזה של להשמיד מהקרקע, מהאוויר, סליחה. כן, אבל אלה דברים שבאמת יש כאן סוגיות טקטיות. אני רגע רוצה לדבר רגע על הסוגיה של מה התכלית האסטרטגית בסופו של דבר של הפעולה הזאת. הפעולה הזאת בסופו של דבר, לנקז את האוכלוסייה, כן, ולצאת משם לאחר מכן, ולחזור לשם עוד פעם, זאת לא צריכה להיות התכלית האסטרטגית שלנו. אנחנו כבר נלחמים יותר משנה בעזה, ואנחנו צריכים כרגע לנצל את ההצלחות שלנו, ואנחנו גובים מחירים מאוד מאוד קשים, כאשר בסופו של דבר אנחנו מביאים למצב שבו מקו נצרים צפונה, שטח צבאי סגור לחלוטין. لولا الرعاية العربية هقول ايه؟ على المستوى الشعبي الأداء الشعوبي العربي بيحاولوا يزيفوه عن طريق اللجان الإلكترونية اللي بتبين إن الدنيا كلها بقت زي ولاد العامة مش فارقة. بيصدروا ذلك عن طريق اللجان الإلكترونية المصرية والإماراتية والسعودية والأردنية كده يعني. رغم هذا في الأردن سلسلة محلات كارفور واللي واخدة توكيلها شركة فطيم الإماراتية بتعلن إغلاقها تماما في الأردن وتغيير سلسلتها نتيجة المقاطعة. ومجموعة الفطيم تطلق بديلا محليا. قامت الفطيم متواطئة مع الملك عبد الله وبيغيروا الحكاية الكارفور لبتاع محلي عشان الناس ما تقطعوش. امريكانا اللي فيها ماكدونالدز وكنتاكي وبيتزا ارباحها قلت للنص في الوطن العربي بسبب حملات المقاطعة في الوطن العربي.
انخفاض ايرادات امريكانا بحسب الموقع الجغرافي. مصر 45%، الكويت 16%، لازم تكون اكتر من كده يا جماعه. السعوديه 5% بس، والامارات 5% بس. المغرب بتشهد تظاهرات كبيره رافضه للتطبيع مع الاحتلال، لكن الأداء الملكي مستمر بقوة. الديوان الملكي المغربي مستمر بقوة في دعم الاحتلال بكل ما أوتي من قوة. الموانئ المغربية بتستقبل السفن اللي رايحة إسرائيل عشان تمون وتريح وكده. وفد صحفي مغربي راح بدعوة من الاحتلال لزيارة غزة. وفد صحفي مغربي راح بدعوة من جيش الاحتلال لزيارة غزة، والوفد ده عامل غضب كبير جدا في المغرب. وفد تحيطه اللعنات من كل جانب. حل وفد صحفي مغربي بإسرائيل مساء الاثنين في زيارة رسمية تستمر عدة أيام بتنظيم من مكتب الاتصال الإسرائيلي في المغرب، وكان في استقبالهم أدرعي عشان يديهم كم دراع. حل وفد صحفي مغربي بإسرائيل بالأمس مساء الأمس في زيارة رسمية. الوفد استقل طائرة تابعة لشركة العالية الإسرائيلية. يلا بقى، ما هي زاطت يركب إيه بقى، ما خلاص. في رحلة مباشرة من شارل دي جول في باريس إلى مطار بن غوريون الدولي بتل أبيب. حظى الوفد المغربي باستقبال حار في مطار بن غوريون قبل التوجه إلى القدس المحتلة، حيث أقام جلعاد شدمون المدير العام حفل عشاء خاص على شرف الوفد اللي بلا شرف، أي شرف للوفد. ويتضمن البرنامج زيارات محطات ميدانية بارزة. معبر كرم أبو سالم الذي تتدفق يرحمك عبر المساعدات الإنسانية المتجهة لقطاع غزة. موقع رعيم اللي شاهد هجوم نفذته حماس على مهرجان نوفا الموسيقي، يوريهم الإجرام عشان الوفد المغربي يتفاعل معهم. ولقاء مع أفخاي أدرعي بهدف الاطلاع على الرواية الإسرائيلية للأحداث. وتأتي الزيارة ضمن الدعاية الإسرائيلية التي تهدف إلى الترويج لوجهة نظرها بخصوص العمليات العسكرية المتواصلة في قطاع غزة ولبنان. واحد عنتيل أو واحدة، ما علاقة على البث المباشر، ما علاقة الوفد الصحفي بالديوان الملكي؟ طب أشكر ولا تجيبوا ناس تشكر؟ ليه الوفد المغربي ده قدح من زناد رأسه يقدر يروح الوفد المغربي في زيارة رسمية في طيارة العال بدون موافقة كاملة ودعم كامل من الديوان الملكي؟ ليه يا جماعة انتوا بتكلموا بهايم؟ الديوان الملكي أخون حاجة في المغرب. الديوان الملكي، ما الديوان الملكي ده اللي كان موافق على التدريبات المشتركة قبل الطوفان بأسابيع، أسبوعين الجيش المغربي بيعمل تدريبات مشتركة مع الجيش الإسرائيلي. كان رايحين برضو من غوار الديوان الملكي. الديوان الملكي المغربي لا يقل نجاسة أبدا ولو لسنتيمتر عن الديوان الرئاسي في مصر أو الديوان الملكي في الأردن أو الديوان الأميري في الإمارات. إيه يا جماعة؟ يعني زيارة مفيش كلمة تتقال عليها غير إنها منتهى الحقارة ومنتهى التماهي ومنتهى الخيانة. الديوان الملكي بصراحة يعني جملة يا أخي تجنن. ما علاقة الوفد الصحفي بالديوان الملكي؟ الخيانة صارت علنية في الأمة، لا صوت لها ولا ضمير. حسبي الله ونعم الوكيل. المصيبة الثانية من المغرب اللي قبضت في مطارها على مواطن مصري بيحمل الجنسية التركية، طبيب دكتور اسمه عبد الباسط الإمام. تايه ده ولا ايه؟ رايح المغرب كان جاهل زي اللي بيكتب
اذا كان شخصيه طبيعيه كان جاهل كده فاكر ان الديوان الملكي مختلف عن الديوان ده. كل البزراميط جاي من الديوان الملكي. ده ابوه كان بيحط ميكروفونات في اجتماع لجنه القدس عشان اسرائيل تتجسس. ده الخيانه متجذره في الديوان الملكي المغربي. يا نهار ابيض، ده اقدم واعمق خيانه في الوطن كله في المغرب في الديوان. فالديوان الملكي ما يعرفش برضه عن الدكتور المصري عبد الباسط الامام اللي اتقبض عليه في المغرب وعايزين يرحلوه مصر. المغرب الديوان الملكي مش المغرب قسما بربي يهدد بترحيل طبيب مصري بعد اعتقاله في مطار الدار البيضاء. مواطن مصري يحمل الجنسيه التركيه مهدد الترحيل لمصر ليواجه خطر التعذيب والسجن. عباسط الإمام طبيب مصري مقيم في دولة تركيا. من خلال استغاثة عائلته علمنا باحتجاز السلطات المغربية ليه وتوقيفه في مطار الدار البيضاء تمهيدا لترحيله لمصر. طبيب مصري مطلوب القبض عليه على ذمة قضية ذات طابع سياسي. المملكة المغربية وقعت على اتفاقية مناهضة للتعذيب وغيره من ضروب المعاملة أو العقوبة القاسية أو الإنسانية أو اللا إنسانية أو المهينة 18 يناير 86 وصدقت عليها في 21 يونيو 93. لا يجوز لأي دولة طرف أن تطرد أي شخص أو تعيده أن ترده أو أن تسلمه لدولة أخرى إذا توفرت لديها أسباب حقيقية تدعو للاعتقاد بأنه سيكون في خطر التعرض للتعذيب. مؤسسة عدالة لحقوق الإنسان تطالب بالإفراج عن عبد الباسط الإمام وتسليمه إلى دولة تركيا. المهم كمان ان تركيا تتحرك. الراجل بيحمل جنسيتها. مهم جدا ان تركيا تتحرك. الديوان اللي بعت صحفيين في طيارة العال كوفد رسمي للكيان في تلك الايام كيان مجرم وديوان لا تستبعد ان يفعل اي شيء. ايه جريمة الدكتور عبد الباسط؟ لما خرجنا من تركيا كان اول فيديو في لندن قلت فيه، قلت لواحد في مشهد عجيب جدا. في دقائق قليله استعرض الوطن العربي كله من المحيط للخليج ما لقاش دوله يقدر يقعد فيها امن مطمئن 5 دقائق. لا النظام في المغرب يؤتمن ولا الجزائر يؤتمن ولا تونس يؤتمن ولا اي نظام عربي يؤتمن. انظمه هشه لا تمتلك اي قوه ولا اي استقلاليه ولا علاقتها بالعدل والحق زي علاقتكم باللغه الصينيه. قابضين على عباسط ليه؟ ايه جريمته؟ غير انكم مع كل شيء قدر اللسان يعمل اي حاجه. يجب على تركيا انها تتدخل لدى النظام المغربي ولا تسمح بهذا المشهد الحقير. جزر وأطمها جحش.